أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفتح والفتح والعصر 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 من المعصرات من المعصرات من المعصرات مع العسر مع العسر ما القارعة ما القارعة. والفتح والعصر من المعصرات مع العسر ما القارعة. وإذا الموءودة وإذا الموءودة ينظر المرء كالفراش المبثوث كالفراش المبثوث كالفراش المبثوث كالعهن المنفوش كالعهن المنفوش. وإذا الموءودة ينظر المرء كالفراش المبثوث كالعهن المنفوش. ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر أخرجت الأرض أخرجت الأرض من أهل الكتاب عند ذي العرش يمنعون الماعون. ليلة القدر أخرجت الأرض من أهل الكتاب عند ذي العرش يمنعون الماعون. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أعطيناك الكوثر أعطيناك الكوثر.
الآن